السلام عليكم، كل سنة وأنتم طيبين، إن شاء الله النهارده مكملين مع بعض في سلسلة مخبوزات العيد، وهنعمل النهارده مع بعض بسكوت العيد الدايب، بسكوت مقرمش وهش جدًا وخفيف، وبجد بسكوتة جميلة جدًا بمقادير مضبوطة، وكمان هنستخدم الماكينة النهارده، هاقول لِك على كل الأسرار وإزاي يطلع معاكِ لونه جميل جدًا، وإزاي يكون مقرمش وفي نفس الوقت البسكوتة هشة وخفيفة، يالّا بينا نشوف الطريقة. حطّي لايك للفيديو وما تنسوش تصلّوا على النبي صلى الله عليه وسلم، ويالّا بينا نسمي الله ونبدأ على طول. أول حاجة معايا 250 جرام من الزبدة الطرية، الزبدة بدرجة حرارة المطبخ، ما تحاوليش تجمديها أو حتى تسيحيها وتفكيها، لأ أنا عاوزاها بدرجة حرارة المطبخ، وبما إننا في الشتا بتكون طرية وفي نفس الوقت متماسكة، فبتكون طرية ما تكونش سايحة، لأ بحيث إن أنا لو اتكيت عليها تكون طرية، لكن ما تكونش مجمدة جامد. حطيت عليها معلقتين كبار من السمن البلدي، وده اختياري بس بيدّي طعم حلو جدًا للبسكوت، وكمان السمنة بتدّي لون حلو جدًا للبسكوت. بعد كده هاضربهم مع بعض واخلّي الزبدة كريمي زي ما أنتم شايفين كده، ومعلقتين الكبار من السمنة بتعادل حوالي 50 جرام. السمنة تكون في التلاجة، يعني السمنة لازم تكونوا حاطاها في التلاجة، طبعًا ما تكونش متجمدة، لا بس تكوني لسه مطلعاها من التلاجة. بتبدئي تضربيهم مع بعض زي ما أنتِ شايفة معايا كده لحد ما توصلي لقوام كريمي. خلاص كده الزبدة فكت وبقت عبارة عن قوام كريمي زي ما أنتم شايفين كده. هابدأ أضيف عليها السكر البودر، وهنا أنا معايا 250 جرام من السكر البودر. ما يعادل حوالي كوباية وتلت من السكر البودر، وطبعًا لازم السكر البودر يكون سكر ناعم خالص، ما يكونش سكر حبيبات، ويكون مطحون كويس سواء كنتم طاحنينه في البيت أو شاريينه جاهز، ولازم طبعًا يُفضّل إنِّك تنخليه قبل ما تضيفيه على الزبدة، عشان تتخلّصي من أي حبيبات موجودة فيه. بتبدئي تخلطي الزبدة مع السكر كويس جدًا بالمضرب الكهربائي زي ما أنتم شايفين. أو ممكن تستخدموا المضرب اليدوي، بس هياخد منِّك وقت ومجهود شوية. بعد كده كل شوية لازم تنضّفي بمعلقة سيليكون كده الجوانب بتاعة الطبق، ومن تحت لفوق تقلّبي عشان تتأكدي إن كلّه اختلط مع بعض، وما فيش أي سُكّر متراكم في الجوانب أو يكون في الطبق من تحت. وبترجعي تضربيهم تاني ولحد ما يهيشوا مع بعض، أو يعني القوام يبقى كريمي أكتر، والقوام بيكون لونه فاتح شوية، خلاص كده بنكون وصلنا للقوام اللي إحنا عاوزينه، لازم القوام يكون كريمي ويكون لونه فاتح عن أول ما ضربتيه. خلّي بالِك إن دي أهم خطوة، لازم تضربي السكر مع الزبدة كويس جدًا عشان يطلع معاكِ بسكوت هش وناعم وخفيف جدًا. خلاص أنا هنا كنت وصلت للقوام الكريمي اللي أنا عاوزاه، وزي ما باوريكم كده شكل القوام بيكون كريمي وناعم خالص زي ما أنتم شايفين كده، بيكون كمان لونه أفتح. بعد كده هابدأ أضيف البيض، ولازم البيض يكون بدرجة حرارة المطبخ، ما يكونش ساقع من التلاجة. هابدأ أضيف البيض زي ما أنتم شايفين كده وأبدأ أضرب، هابدأ أضيف بيضة، بيضة ولحد ما تختفي أول بيضة، هابدأ أضيف اللي بعدها. ما تضيفيش البيض كلّه مرّة واحدة، لأ هتضيفيه واحدة، واحدة زي ما أنتِ شايفة معايا كده. وبعد ما نكون ضربنا البيضة كويس جدًا واختفت، بنبدأ نضيف اللي بعدها لحد ما نخلّص مقدار البيض اللي معايا. أنا هنا كان معايا 3 بيضات، طبعًا وزي ما قُلنا لازم يكونوا بدرجة حرارة المطبخ، ما يكونش ساقعين من التلاجة. بنضربهم كويس جدًا لحد ما نتأكد إن البيض اختلط مع القوام الكريمي زي ما أنتم شايفين معايا كده. وطبعًا ما ننساش الفانيليا، أنا هنا هاحط فانيليا باودر وفانيليا سايلة، أنا باحب بصراحة أحط الاتنين، باحس إن الاتنين لمّا بيتحطوا ويتضافوا مع بعض بيقضوا على ريحة البيض نهائي وما بيكونش في أي زفارة. أنا هنا حطيت كيسين من الفانيليا البودر ومعاهم معلقة صغيرة من الفانيليا السايلة زي ما أنتم شايفين معايا كده، وهابدأ أضربهم كويس جدًا. لو أنتِ حابة إن البسكوت بتاعِك يكون بنكهة البرتقال، هتبدئي تضيفي كيس من فانيليا البرتقال على المقدار اللي إحنا عاملينه، كيس واحد بس، وطبعًا هتستغني عن الفانيليا السايلة. بعد ما اتأكدنا إن المكونات اختلطت مع بعض كويس جدًا، وإن البيض اختلط مع القوام الكريمي ومع الفانيليا، هنبدأ نجهّز النشادر. هنا معايا معلقتين كبار من اللبن الدافي، يكون دافي حاجة بسيطة جدًا، هاضيف عليهم 7 جرام من النشادر زي ما أنتم شايفين كده بما يعادل معلقة صغيرة، يعني ما تكونش مليانة، بتكون ممسوحة حاجة بسيطة كده، هتبقى أحطهم عليه وأبدأ أدوّب النشادر في اللبن كويس جدًا. وطبعًا كل ما استخدمتِ الميزان كل ما طلعت معاكِ الحاجة مضبوطة أكتر. وطبعًا مع التقليب مع النشادر هتلاقيها عملت فوران كده، ما تخافيش ده عادي ده بفعل النشادر. وبعد كده هاقلّبهم مع التقليب أنا عاوزة اللبن يكون بارد، يعني وأنتِ بتقلّبيه هيكون خلاص هدي وبقى خَد درجة حرارة المطبخ. ما تحطّيهمش وهو سخن على الخليط. خلاص بعد ما قلّبتهم كويس جدًا يعني هو في بداية الدفا كده، بابدأ أضيفهم على الخليط الكريمي، وأبدأ أضربهم بالمضرب الكهربائي ضربتين كده لحد ما أتأكد إن هم اختلطوا كويس جدًا مع الخليط الكريمي معايا. بعد كده باجيب المعلقة السيليكون وأقلّبها تقليبتين بس كده عشان أتأكد إن كل حاجة اختلطت مع بعض وما فيش أي حاجة في جوانب الطبق أو تكون في الطبق من تحت. وبس كده خلاص هنبدأ نحضّر المواد الجافة. المواد الجافة اللي معايا عبارة عن 750 جرام من الدقيق، عليهم رشة ملح.
عليهم حوالي 7 جرام من البيكنج باودر، يعني ما يعادل نُص معلقة صغيرة هرمية، يعني النُص يكون هرمي. بعد كده باقلّبهم مع بعض. أنا هنا بس نقلت الخليط الكريمي في طبق تاني عشان إن كان الطبق التاني صغير، فأمّا أحط الدقيق مش هيخلّيني أعرف أخلطه كويس مع الخليط الكريمي. 750 جرام دقيق بيعادل حوالي 6 أكواب إلا معلقتين كبار هرميين بمَج الشاي العادي. وطبعًا إحنا قُلنا الميزان هيكون أدق معاكِ، بس بعد كده هابدأ أضيف خليط المواد الجافة على الخليط الكريمي معايا، وزي ما أنتم شايفين كده باضيف الدقيق على مراحل. يعني باضيف جزء أبدأ أتوّهه مع الخليط الكريمي كويس جدًا. بعد كده هابدأ أضيف الجزء التاني وهكذا. طبعًا إحنا زي ما إحنا عارفين في عجينة البسكوت إحنا مش بنعجن، إحنا بس بنخلط الدقيق بالقوام الكريمي لحد ما الدقيق يختفي، بنوقّف وقتها على طول تقليب. إحنا مش عاوزين نعمل للبسكوت عرق، فمجرد ما بيختفي الدقيق بنوقّف على طول. بعد كده هنا أنا هاضيف آخر كمية من كمية الدقيق زي ما أنتم شايفين معايا كده، وهابدأ أقلّبهم. بعد كده هابدأ أستخدم إيدي علشان خاطر أقلّبهم مع بعض. وزي ما إحنا قُلنا يا جماعة إحنا مش بنعجن، أنا بس باقلّب الدقيق مع الخليط اللي زي ما أنتم شايفين كده. مجرد ما الدقيق هيختفي هاوقّف على طول تقليب. بعد كده اغسلي إيدِك كويس جدًا قبل ما تختبري العجينة، عشان طول ما إيدِك فيها عجين هتحسي إن العجينة بتلزق في إيديكِ، مش هتقدري تحكمي عليها كويس. بعد كده بتاخدي قطعة من العجينة وتبدئي تكوريها كده ما بين إيديكِ، وبعد كده بتضغطي عليها. لو حصل أي تشققات في العجينة يبقى كده العجينة ناشفة. هتحاولي تلينيها بمعلقة أو معلقتين بالكتير من اللبن. لو لقيتِ العجينة لسه بتلزق معاكِ جامد يبقى كده العجينة محتاجة معلقة أو 2 من الدقيق. لكن لو بتلزق حاجة بسيطة أوي يبقى مش محتاجة، بتغطيها بكيس وتسيبيها لحد ما تتشمّع. بتسيبيها ترتاح حوالي نُص ساعة. كل ما ريّحتِ العجينة كل ما خدتِ منها نتيجة أحلى. هي نُص ساعة بتبقى كويسة جدًا عشان خاطر العجينة ترتاح وتبدأ تمشي معاكِ في المكنة كويس. بعد كده بقى بتبدئي تستخدمي المكنة وتضيفي فيها العجين، وتبدئي بكل سهولة زي ما أنتِ شايفة كده ما شاء الله العجينة ماشية في المكنة كويس جدًا. ولو في أي حاجة أي زيادات بتبدئي تشيليها وتضبّطي البسكوتة. ولو في أي أطراف مش عاجباكِ بتجيبي السكينة وتبدئي تضبّطيها وتقصّيها، وبتطلع معاكِ زي ما أنتِ شايفة كده بالجمال ده. وطبعًا بيكون موجود أشكال كتيرة في مكنة البسكوت، بتختاري الشكل اللي أنتِ حاباه واللي أنتِ عاوزاه. وطبعًا الصاج أو الصينية مش مدهونين أي مادة دهنية. نيجي بقى للتسوية، لو هتسويها في فرن البوتاجاز بتحطيها على الرف الأوسط على درجة حرارة 180. وطبعًا لو موجود مروحة بتشغّليها هيكون أفضل. بعد كده أول ما تاخد لون حلو من تحت هتبدئي تولّعي الشواية على الهادي لحد ما تاخد لون دهبي حلو من فوق. لو هتسويها في فرن الغاز هتبدئي تخلّي النار على الهادي خالص، يعني تكون نار الجوانب على الهادي، وبرضه النار من تحت على الهادي، لحد ما تاخد معاكِ لون دهبي حلو زي ما أنتم شايفين كده، وما شاء الله واخد لون جميل جدًا وطالع بشكل ولون حلو جدًا. بعد كده اوعي تحرّكي البسكوتة وهي لسه سخنة هتتكسر منِّك. بتسيبيها لحد ما تبرد خالص بعد كده تبدئي تشيليها احفظيها زي ما أنتِ عاوزة. بجد من أحلى أنواع البسكوت، بسكوت النشادر، هيطلع معاكِ بسكوت جميل جدًا وهش ومقرمش. واخد لون دهبي وحلو زي ما أنتم شايفين كده. والبسكوتة بجد خفيفة وطعمها روعة ومقرمشة كمان. بجد لأ أحلى أنواع البسكوت اللي ممكن تعملوها. اتبعوا بس الخطوات زي ما أنا قُلتها وهتطلع معاكِ مضبوطة إن شاء الله. ولو وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسوش اللايك على الفيديو، ولو أول مرة تشوفوني ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.